السلام عليكم، كي راكم خواتاتي؟ كي راكم دايرين؟ نتمنى كي يلحقكم هاد la vidéo تكونوا كامل بخير وعلى خير. اول حاجة نبداو بالصلاة والسلام على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلوات والسلام، ونبداو الفيديو تاعنا تاع نهار اليوم. فيديو شباب متنوع فيه عرضه شوجت لضيافي شحطيت لهم، وكنت هنايا ركزت باش ندير حاجة هكا traditionnelle، حاجة تعبر علينا حنايا كامل في غليزان تقريبا كامل نديروه. فيديو شباب بزاف. وتاني كيما على بالكم بلي راني رحلت لدار جديدة، وكانت هذه اول عرضه في داري. انا صراحة نبغي الضياف ومرحبا بكامل اللي يجيني. كما يقول لك، الضيف كي يدخل عليك ويجي خارج يخرج كامل الهم والبلاء. هذه الرسول صلى الله عليه وسلم وقايلها مرحبا بالضياف ومرحبا باللي جا. هنايا قلت لكم راكم عارفين اخواتاتي مورا هذيك الرحلة والتمرميده والتحرحيره يديا ولا كل ماصو وجهي. المهم، ان شاء الله يا ربي تكون في ميزان حسناتنا. وصاي هنايا الزوج كتر خيره وكتر دراهمو، هكا نقولوا ياك. هنايا كان عطاني دراهم، ايا وقال لي قلشي روحك اختي، صاي قال لي بلي تعبتي وتمرمدتي وهذاك هو هذاك حدك كيما يقولوا. ايا قال لي روحي شري هكا حويجات كانوا خاصينك وكامل. وصراحة كانت شحال من حاجة خاصتني، كانت خاصتني هذيك ال pommade الاولى، هذيك crème hydratante، ما ننصحكمش كامل بها، surtout اللي عندها بشره حساسة كيما انايا والبشره المختلطة، غير évitez ها. هذيك تاع VG ما عجبتنيش كامل، تخرج الحب وما ترطبش البشرة مليح. هذيك la boîte الصغيرة هذيك ال bleu بال blanc، هذيك مزيل العرق بزاف شابه، عجبتني اول مرة نستعملها. كنت شريت هذاك الزيت تاع الافوكادو وجوز الهند، شكله 75 في قسط دراهمي وصاي قسطهم بمعنى الكلمة، ماشي شباب كامل، تقول زيت تاع الطياب. كنت شريت هذاك ال gommage اللي راه داير حاله في مواقع التواصل الاجتماعي، بصح يستاهل بزاف شباب، ينقي la peau très très bien، يقوميها لك غاية الغاية، تقدروا تستعملوه ماسك ولا gommage، بزاف شباب. كنت شريت ابو السعد، هذاك الصابون تاع ابو السعد، بصح نصيحة نفضل انكم تشروا سائل تاع الوجه، ما تشروش الصابون، لاخاطش الصابون يدير هذوك الاخرين البيضين، هذوك القشرة البيضاء. هو شباب بصح نفضل يكون سائل. هنايا كنت شريت هذيك الاميرة، هذيك ال brume تاع الاميرة، شوفوا بزاف شابه شالين، هذيك بزاف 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 شابه، فيها واحد الريحة روعه لل corps والشعر، غير شروها. وهذاك ديناسين اللي كنت نوريكم فيه، هذاك تشروه من عند la pharmacie. هذاك شوفوا كي تخرج لكم هذيك الحبة حاشاكم تاع les règles، هذيك اللي تقعد تكبر وتتعمر وكامل، شوفوا ديروا غير نقطة منه يومين 3 ايام تلقاوها نشفت ويبست و cicatrice ما تبقاش. هذاك غير ديروا له capture d'écran وشروه، على بالي بلي كامل تخرج لنا هذيك الحبة اللي نكرهوها. هنايا كما راكم تشوفوا، كنت المرة اللي فاتت شاركتها معاكم وهكا وريتها لكم غاية الغاية، هذاك le produit تشروه من عند la pharmacie. هنا نهار واحد اخر كنت روحت كملت الحوايج اللي كانوا ناقصيني، كل خطره نتفكر حاجة. كنت شريت هذا المزيل الشعر، هذا الشمع، هذه la cire اللي انا نستعملها تاع l'appareil تاعي. شريت هذه الخطرة ميلا، مرات نشري ميم، المهم انا وش لقيت. شريت هذه للبشره الحساسة، كما راكم تشوفوا تلقاو مكتوب فيها كل حاجة ولا كل couleur تاعش. وشريت هذوك les papiers تاعها تاني. بالنسبة لهذا صابون تاع بروديرما، هذا كان شريه لي الزوج ماشي انا شريته، كان جابه لي الزوج، كان جاب لي زوج تاع الحبات. بغيت انا ندي واحد واختي تدي واحد، مازال ما جربتوش نهائيا، غادي نجربه ونقول لكم est-ce que مليح est-ce que ماشي مليح. بصح انايا قلت لكم نفضل خير وخير يكون سائل، صابون سائل للوجه هو اللي يكون خير وخير. هنايا تاني انا كنت شريت ال pommade تاعي هذه اللي ما تخطينيش، كريم هذه hydratante هذه تاع بروديرما، انا ما تخطينيش، نديرها في وجهي، في كرعيه حاشاكم، في le corps كامل، يديا، المهم تخلي لكم واحد الترطيب. وهذه تقدروا تشوها من عند la pharmacie، هذه بزاف شابه هذه بروديرما، وخرجت نفس la marque مع الصابون. هنايا هذه ميرال كانت رفدتها، شكون اللي ولادها كيما بنتي، لازم كي تروح لل cosmétique يا تجيب brosse à dents يا تجيب لي dentifrice، المهم هكا تقعد تحوس حتى تصيب حاجة تشريها. هنايا كنت شريت هذه dentifrice، وشوفوا خواتاتي تقول العمى ضربني، شتو العمى؟ العمى ضربني. هنا نشوف فيها fluor، اي هكا حل عينيها، كيما يقولك بالخط الغليظ، وانا عندي حساسية من الفليور. كيما شريتها كيما خليتها جاية حارة حارة حارة، كيما راهي جديدة، راهي في الدوش ما استعملتها، استعملتها يا ربي خطره ضرتني ما زلت استعملتها، جاية قاطعه بالفليور. هنا اللي يبغوا الفليور هذه la marque تساعدهم. وهنايا المخماريه القنبلة هذه تاع يارا، هذه بزاف شابه. شوفوا هذيك الاميرة اللي وريتها لكم ال brume، كي شغل تاع وقت برك تاع تمتم ديريها وراكم عارفين ترقدي ولا ما على باليش ديريها وريحتها تروح تمتم. بصح هذه يارا، هذه مخمريه تاع يارا، شوفوا تخلي لكم واحد الترطيب وواحد الريحة في le corps تاعكم وتطول تشد لكم غاية الغاية. هذه اللي لقيتوها غير شروها. شوفوا انا سيتها لكم، شوفوا ترطب très très bien، وما نحكي لكمش على ريحتها بزاف شابه. انا لقيتها 32000 كانت promotion، ولقيت نساء يشرو فيها، وحنا على بالكم بلي هكا كي تشوفي حاجة نساء يشرو فيها وكامل تبغي تجربيها. قلت والله غير ندي boîte ونشوف تسعة. شوفوا هذه شابه بالبزاف، شابه شابه شابه، لا لقيتوها غير جربوها وعينكم مغمضين. قلت لكم انا لقيتها 32000 وكل واحد وكي راه يبيعها، انا لقيتها promotion. هادو هما بالنسبة للمشتريات البسيطة اللي كنت شريتها، هكا حاجة خفيفة هكا، surtout ركزت على الحوايج هكا يرطبوا، راكم عارفين مع les produits كامل ركزت على الحوايج يرطبوا وفيهم الريحة. هنايا اول حاجة كنت بديت بها، كانت عندي عرضه، كنت معوله على عرضه. اول حاجة بديت بها بديت بالرفيس. حنا هذا الرفيس تاع غليزان، حنا في غليزان نديروه، ولا كاين غلازنا معايا هنا في القناة يقولوا حنا الرفيس نديروه في المولود، نديروه في النفاس، لازم obligé يكون كاين الرفيس في النفاس تاعنا نديروه. وكي روحت لقسنطينه لقيته يديروه بنفس الطريقة، شفتوا نفس الطريقة نفس الطريقة، شيء الاختلاف الوحيد هو حنايا نديرو مزهر عادي وهما يديروا ما الورد المقطر. قلت لكم هنايا درت العجينة تاعي خليتها تشرب واحد شوية ومن بعد نديرها في ال plat وندخلها الطيب. هنايا برك تعلمت في قسنطينه انهم يزيدوا يحمروه، كي نرحوه كامل نزيد ندخله في الكوشة نحمره، نعطيه هذيك التحميره الشابة. هنا نهار العرضة مع الصباح نط مورا ما سرحت منصف اقعدت نط هنايا جبت عيني كامل، اكم عارفين كانوا مازالوا في الكراطين مع الرحلة، مازال ما درتش les étagères، مازال ما ستف صوالحي كيما يقولوا 100%. جبتهم غسلتهم كامل ودرتهم يقطروا كما راكم تشوفوا، جبت كامل حاجة اللي نحتاجها. هنايا بالنسبة تاني لهادو الحمايات، هادو الحمايات جاهدوا معايا كي يقولك شاركوا في الثورة. هادو الحمايات ça y est c'est bon راهم خاصهم نبدلهم باذن الله في اقرب وقت، نبدل كامل القعدة تاعي. هنايا جيت درت للبلاعات هادوك تاع الحمايات، درت لهم ما غالي ما طابخ، درتهم هكا. شوفوا هذاك الختش اللي راه يطير وكامل، on sait jamais كاش حاجة راهي من الداخل ولا، نقيتهم غاية الغاية. بغيت نوري لكم هذاك المقطع هكا اللي عندها حمايات كيما تاوعي ولا، تتولى لهذا الاخرى الخاطر شفتو كي تجو تفرغوا ولا يطيح هذاك، وكم عارفين قدام الضياف ولا حاجة كارثية. هنايا بالنسبة للصالون تاعي كان نقي نفحفح، اصلا انا الصالون تاعي ما يدخلولوش الدراري، والحاجة اللي ما يدخلوهاش الدراري تلقاوها نقية. هنايا فوت لها غير بجفافه شوية lave-sol وهي خرجت تشعر، راه منظم راه واجد باش نستقبل فيه اضيافي. هنايا ان شاء الله في اقرب وقت قلت لكم راني معوله نبدل كامل الصالون تاعي، قلت لكم باذن الله غادي ندير تشحيحه spécialement ليه، غادي نخدم غير عليه. وهنايا واحد الساعة ولا قبل ما يلحقوا ضيافي قلعت الرفيس تاعي من الفريجيدار كيما راكم تشوفوا. قلت لكم انايا نزيد نحمره كي نرحيه، نزيد نحمره، نبغيه يحمر غاية الغاية. والرفيس تاعكم كي طيبوه غاية الغاية حتى وتشربوه من بعد بالحليب والمازهر وتشربوه بزاف ما يتعجنش معاكم. الرفيس باش ما يتعجنش معاكم لازم يطيب غاية الغاية. هنايا تاني بعد ما نرحيه وصاي يبرد وكامل نديرها هكا في les boîtes وندسها في ال congélateur، هكا نهار اللي تنفحلي عليه ويجي في خاطري هيا نقلع بشوية ونفور. هنايا حنايا نفوروه التفويره الاولى بالحليب والتفويره الزوجة مازهر، ومن بعد نديروا له الحسل والدهان ونديروا المكسرات اللي يكونوا عندنا، كيما في قسنطينه يديروا له الجوز، حنايا نديروا المكسرات اللي يكونوا عندنا مع سكر glacé. ومن بعد غادي نوريه لكم ان شاء الله كيفاه وجدته. هنايا بالنسبة للكاطوات اللي كنت وجدتهم، شوفوا درت quantité غير قليله، 22 حبه 20 حبه، وحاولت ننوع غير ب 125 غرام في كل نوع، وأيا ونوعت بها. هذاك الاول les tartelettes درتهم بالكابريز والمكسرات. هذا الزوج تاع المعمول، هذا كحلوش وقلبو بيض، المعمول معسل، هذا بالليمون وجوز الهند، هذا ذوق شباب بالبزاف، surtout اللي كيما انا يبغوا الحاجة simple، ما يبغوش حاجة اللي فيها الشوكولا وفيها بزاف الجغاليط، هذا غادي يعجبهم. هذه الوصفة تاع ماما تاع بكري، وهادو الوصفات كامل راهم كاينين في القناة، ما بغيتش نعاود، راهم كاينين في القناة. هذا الوصفة اللي يعرفوني كامل، اللي يعرفوني يعرفوا هذه الوصفة. حاولت ننوع بالنسبة لهذاك ال gâteau، gâteau ما يطيبش، وهذا les cœurs بالشيكولا. هذا الوصفة تاع برينو، يجي بزاف شباب. درت الحشو درته كراميل تاني، يجي بزاف شباب. قلت لكم حاولت ننوع، درت حاجة تاع الشيكولا، حاجة simple معسله، حاجة ما تطيبش، ودرت لهم هذاك بالمكسرات. قلت لكم هكا باش كي نحط طابله نحطها فيها اشكال، فيها تنويع، اللي بغات تاكل اي حاجة تلقاها. وبالنسبة للتحليه هنايا اللي كنت استقبلت بها ضيافي، تحلية صراحة كنت وجدت بزاف صوالح، وجدتهم في الليل. كنت وجدت super crème صنع منزلي، هذه لازم نشاركها معكم باذن الله في اقرب وقت. super crème تجي بزاف شابه، وجدتها مع الليل. وجدت la crème تاني وجدتها مع الليل وخليتها تبرد صافي. مع الصباح وجدت غير الجينواز. بالنسبة لهذه la génoise خدمتها غير بزوج حبات بيض تاع ليه، ودرت الحشو درته banane وتفاح. هنايا بالنسبة للكريمه، كريمة المحلات 100% تجي خفيفة ما تقهمش ودير لكم كمية كبيرة. بالنسبة للكريمه اللي استعملتها crème diplomate تاع المحلات اللي تجيب الماء وكامل، تجي بزاف خفيفة وبنينه وطبق الاصل كيما تاع برا. قلت لكم هنايا درت طبقه تاع ال super crème، طبقه تاع الجينواز شمختها بال sirop، ودرت الحشو تاع الفواكه اللي يكون عندكم و la crème هذيك، ونزيدو نكملو كيما هكا. والتزيين اختياري، واكيد قبل ما ندسهم باش يبردو كنت غلفتهم بالسيلوفان هكا on sait jamais ولا الريحة تاع فريجيدير ولا. وهنايا بعد ما جاو ضيافي استقبلتهم بالرفيس واللبن. غادي تقولوا لي حنا في غليزان ما نحطوش اللبن، واخواتاتي انا برك من في الدخلة ما بغيتش ندير لهم سفه ولا، قررت ندير لهم الرفيس باللبن. ومن بعد حطيت هذيك التحلية، وفي الاخير حطيت لهم القهوة ولاتاي والحليب كيما العادة. وانا نبغي نجمع على القهوة وما نرفدهاش حتى يخرجوا ضيافي عادك باش نرفدوا هذيك القهوة. كيما يقول لك كي ترفدي السني c'est bon ça y est تفركتي الجماعة، حنايا حتى يخرجوا ضيافنا عادك باش نرفدوا القهوة. وهكا نكون وصلت معكم نهاية la vidéo تاع نهار اليوم. ان شاء الله نكون خفيفة ظريفة عليكم ويكون عجبكم. ما تنساونيش بال j'aime وال commentaire. تهلاو لي بزاف في رواحكم. الى الملتقى والسلام عليكم.